بون انا فرحانه برشا بالتظاهره هذه ولاول مره تصير في شط حملنف خاطر شط عريق جدا وان شاء الله يا ربي ان شاء الله تنجح وان شاء الله وناجحه بقدره الاله واحنا قاعدين نقوموا بالواجب واكثر باش الناس والمجتمع المدني والشعب نتاع مدينه حملنف يرتاح في الصيفيه هذيا ويعدي صيفيه باهيه وان شاء الله يرجع لنا الشط كما عهد السبعينات والثمانينات وفرحانه برشا برشا وان كرون ريميرسيمون للمسؤولين والمنفذين هذه الخطط فريمون شابو ونقول لهم برافو واصلوا واحنا رانا معاكم.